مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، رجعنا لكم فقرة جديدة من برنامج روشيتا مع جيسيمول فوار بشكله الجديد. العبوة من 5 جنيهات إلى 6 جنيهات. جيسيمول فوار خافض للحرارة، مسكن الآلام، طارد للبلغم، كمان بيعالج في نزلات البرد. الباكو ب2 جنيه. جيسيمول فوار الشكل الجديد هو غالي بقى، الباكو ب2 جنيه، لكن جيسيمول فوار النهارده بناخد رحله مع جيسيمول فوار. لو قلنا جيسيمول فوار هو عباره عن دواء على شكل حبيبات فوار ذو تأثير فعال، وبيستخدم في خفض الحراره وتسكين الآلام وعلاج نزلات البرد وطارد للبلغم والسعال، وكمان لا يسبب تهيج المعده، ويعتبر آمنا تماما على من يعانون من قرحة المعدة والقولون العصبي، وكمان آمن للحوامل والمرضعات. تابعونا بعد الفاصل مع جيسيمول فوار أبو 2 جنيه. الحكاية حكاية. رجعنا لكم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية في كل مكان. جيسيمول فوار هو عبارة عن أكياس بها حبيبات فوار بتستخدم لعلاج نزلات البرد الشديدة والكحة وطارد البلغم وعلاج للسعال، كما انه خافض للحرارة وهو آمن زي ما قلنا لحضراتكم. لكن ايه هي تركيبة جيسيمول فوار؟ بيحتوي فوار جيسيمول على العديد من المكونات الفعالة اللي بتعمل على تسارع الشفاء من حالات البرد والسعال والكحة والبلغم. مكونات جيسيمول فوار: اول حاجة فيتامين جيم او فيتامين سي، وهو الفيتامين اللي بيعمل على زيادة مناعة الجسم وسلامة الشعيرات الدموية، وكمان بيقاوم نزلات البرد الشديدة. وبيحتوي جيسيمول على 250 مللي جرام من فيتامين سي. كمان عندي جوافينيزين. الجوافينيزين هو بيقوم بتخفيف السعال وطرد البلغم، ويحتوي جيسيمول على 100 مللي جرام منهم. كمان الباراسيتامول، واحنا عارفين الباراسيتامول مهم جدا، وبيتكون هذا الفوار من الثلاثيه او 3 اهرامات اساسيه: فيتامين سي والجوافينيزين وكمان الباراسيتامول اللي بيقوم بتسكين الالام وخافض الحراره المرتفعه. وبيحتوي جيسيمول على 325 مللي جرام، يعني عندنا الباكو منه ذهبي. طب ايه هي مميزات جيسيمول فوار؟ جيسيمول فوار يعتبر علاجا آمنا على المعدة، خصوصا الناس اللي بتعاني من القولون وقرحة المعدة. كمان هو له تأثير قوي وفعال في علاج الانفلونزا والكحة والسعال. سعره مناسب جدا وفي متناول الجميع، هو وصل 12 جنيه بس مفيش مشكلة، الباكو ب2 جنيه. بيحتوي على الكثير من المواد الفعالة اللي بتعمل على مقاومة البرد والحفاظ على سلامة الشعب الهوائية. لكن حد يقول لي ايه هي دواعي استخدام جيسيمول فوار؟ بنقول لك بيستخدم جيسيمول فوار في علاج نزلات البرد الشديدة، وبيستخدم في علاج الحصبة، وكمان بيستخدم في علاج التهاب الشعب الهوائية والقصبة الهوائية، وبيستخدم ايضا في علاج السعال المصاحب لالتهابات الحلق والربو. كمان بيستخدم جيسيمول الآن في الفترة الحالية في علاج كوفيد 19 لاحتوائه على مادة الباراسيتامول. النهارده اعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية في برنامج روشيتا جبنا لكم جيسيمول الهدية اللي بقى ب 12 جنيه بعد ما كان ب5 جنيهات، لكن هو مكوناته ثلاثية أهرامات ثلاثة. الجرعة وطريقة الاستخدام تابعونا بعد الفاصل على قناة شمس العالم الذهبية مع جيسيمول فوار 3 أهرامات من المكونات. تابعونا بعد الفاصل. رجعنا لكم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية مع جيسيمول فوار اللي سعره مناسب للجميع، بقى ب 12 جنيه بدل 5 جنيه. جيسيمول فوار أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية آمن وفعال للحوامل والمرضعات. كمان النهارده كنا في رحلة يعالجنا الأعراض جانبية بسيطة جدا، هو آمن وفعال. تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية في برنامج روشيتا الحياة أفضل.